بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وأزكى المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ففي هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة 9 من جمادى الأولى عام 47 و400 ألف من هجرة النبي عليه الصلاة والسلام، نجتمع في هذا الجامع المبارك ومع مباركة من طلبة العلم لنتدارس سويا كتاب العلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله، والأصول الجامعة والفروق والتقاسيم النافعة. واليوم بإذن الله عز وجل سيكون للقواعد والأصول الجامعة، وغدا بإذن الله عز وجل سيكون للتقاسيم أو الفروق والتقاسيم النافعة. والكتاب كما هو بين أيديكم، وكما تعلمون أنه قسمه المؤلف رحمه الله إلى قسمين كبيرين. جعل القسم الأول هو في القواعد الجامعة، وجعل القسم الثاني هو في الفروق والتقاسيم النافعة. الفقه أيها الإخوة يبنى على هذين الأمرين، يبنى على علم الجمع وعلم الفرق. فمن كان لديه معرفة ودقة يعني المسائل، أي مسألة يا أخوان في الفقه لا توجد هكذا مسألة لوحدها، أي مسألة لها معنى يجمعها مع غيرها من المسائل، أي مسألة، بمعنى أنها ترجع إلى أصل. يعني لا يوجد مسألة هكذا مطلقة أو متروكة أو حرة، بمعنى أنه لا توجد مسألة في الفقه إلا لها معنى، هذا المعنى تشترك به مع غيرها من مسائل الفقه العظيمة والكبيرة، من أول الفقه إلى آخره. مرجعها مثلا إلى النية، لقلنا بأنها ترجع إلى قاعدة الأمور بمقاصدها. إذا كان التيسير لقلنا إن المشقة تجلب التيسير. إذا كان في العادات لقلنا بأن هذه المسألة ترجع إلى ماذا؟ إلى العادات، فالمؤثر فيها العادة. إذا قلنا بأنه مثلا إعمال الكلام، بمعنى أننا لابد أن نوجد معنى لهذا الكلام الذي بين أيدينا، من كلام يعني المتعاقدين، من كلام الموصين، من كلام الواقفين، من كلام في بين الخصوم، نقول هذه ترجع إلى إعمال الكلام أولى من ماذا؟ من إهماله. وهكذا الذي يتصور يقرأ الفقه وعنده هذا التصور، بمعنى أنه يدرك الجوامع، هذا هو الفقيه. كل قرأ مسألة قال وين ترجع له هذه المسألة؟ مش القاعدة اللي سأل نفسه هذا السؤال، فتجد أنه يربط الفقه أوله إلى آخره بروابط بقواعد. هنا يسهل عليك الفقه. لكن الفقه لما تقرأه بطوله، الفقه طويل ترى، ليس قصير، الفقه طويل. لما تقرأ من أول كتاب الطهارة إلى آخر كتاب الإقرار كما مثل في الفقه الحنبلي، هذه مسائل طويلة جدا وكثيرة جدا، لا يمكن للعقل أن يستوعبها بسهولة. لكن لما توجد الروابط والمعارضها خلاص تسهل. ومن هنا نشأ علم ماذا؟ علم القواعد الفقهية، وهو علم عظيم وكبير جدا، كتبت فيها المؤلفات أيها الإخوة كبيرة. هذا العلم أيها الإخوة علم عجيب، فيه دقة بالصياغة متناهية، وفيه قواعد لا تتعدى ماذا؟ لا تتعدى 2 أو 3 كلمات. جمعت حول 100 قاعدة كلها ما تتعدى 3 كلمات. العادة محكمة، الأمور بمقاصد، المشقة تجلب التيسير، اليقين لا يزول الشك، العادة محكمة، الساقط لا يعود، عد، الغار ضامن، إلى آخره. لما تعد يعني هذه براعة عالية جدا جدا في الصياغة. يعطيك 3 كلمات، 4 كلمات، أحيانا 2 العادة محكمة، هذه كم يدخل تحتها من الفروع؟ شيء مهول. وغير الفروع في شيء يعني مهم، الفروع اللي داخل، لكن النوازل والمستجدات اللي تخرجها أيضا على هذه القاعدة، لا ضرر ولا ضرار.
كم مما يخرج عليها الآن من النوازل ومن المسائل التي لا تعد ولا تحسب. ولذلك يتسع عقل الإنسان بقدر ما يحفظ من هذه القواعد ويضبطها، يتسع فقهك، يتسع فهمك. ولذا دائما أوصي الطلاب خاصة طلاب الفقه والأصول بالإكثار من حفظ هذه القواعد وتردادها وفهمها. ستكون عندك ملكة عالية جدا بضبط الفقه وسهولة الفقه، بل تطلب الفقه، تتلذذ بالفقه، تحس بطعم الفقه مع هذه القواعد. أما الذي يقرأ الفقه يعني مجردا لا يستشعر هذا المعنى. إذن هذا الأمر الأول اللي هي الجوامع. اليوم بنقتصر على الجوامع، غدا إن شاء الله نتكلم عن الشق الثاني من الفقه، لأن الفقه يقولون ما هو إلا ماذا؟ إلا جمع. الفقه ما هو إلا جمع وفرق. يجمع ويفرق يقولون هو الفقيه، والذي لا يجمع عنده علم. فقه هو جمع وفرق، اجمع وافرق، اجمع المعاني المتشابهة وافرق الماني أو الألفاظ المتشابهة في صورتها والمختلفة في معانيها. فلا تعطي المسائل نفس الحكم وهي مفترقة في معانيها، وهذا هو علم الفروق. لدينا علم كبير يسمى علم القواعد الفقهية، لدينا علم كبير يسمى علم الفروق الفقهية. علم الفروق الفقهية هو الذي كتب فيها الشيخ يعني هذه الفروق التي سنقرأها في الغد، وعلم الجوامع كتبه. وكل يعني ما كتبه الشيخ في العلمين هو يمثله هذا الكتاب المختصر جدا، لكن هذا بوابة وفاتحة لك لهذين العلمين الكبيرين. من اعتنى بهما يفتح له كل هذا العلم. من اعتنى بالقواعد التي ذكرها الآن الشيخ وبدأ يزيد عليها ويضبط غيرها انضبط معه علم القواعد، قواعد الفقه. ومن اعتنى بعلم الفروق اعتنى بالفروق التي ذكرها الشيخ، ثم بعد ذلك بدأ يتوسع ويقرأ بعلم الفروق ينضبط معه علم الفروق. وعندئذ تضبط أهم علمين بالفقه وهما علم القواعد وعلم ماذا؟ وعلم الفروق. إذا ضبطت هذين العلمين مع قراءتك في كتب الفقه، لا غنى عن القراءة في كتب الفقه، لكن لما تقرأ في كتب الفقه وأنت مدرك لعلم القواعد وعلم الفروق غير لما تقرأ في كتب الفقه وأنت ما عندك أي معرفة بعلم القواعد. فرق كبير مثل ما بين السماء والأرض. لما تقرأ زاد المستقنع مع أحد شروحه، أو تقرأ دليل الطالب مع أحد شروحه، أو تقرأ عمدة الفقه مع أحد شروحه، أو تقرأ أخصر المختصرات مع أحد شروحه، وأنت مدرك لهذين العلمين، فرق كبير جدا بين قراءتك للفقه وأنت تدرك علم القواعد وعلم الفروق، وبين لما تقرأ علم الفقه وأنت لا تدرك علم القواعد وعلم ماذا؟ وعلم الفروق. ولهذا يعني هذا العلم، علم القواعد، هو علم كبير وألف فيها المؤلفات الكثيرة والكبيرة، ومن يعني أخصر المؤلفات ما كتبها الشيخ ابن سعدي سواء في هذا وإلا في منظومته التي بلغت يعني نحو 49 بيتا، ذكر فيها تقريبا 46 قاعدة، وهذا ذكر فيه 60 قاعدة، وفيه قواعد متداخلة بين المنظومة وفيه قواعد مفترقة بين المنظومة وبين هذا. لكن الشاهد إن هذه من البدايات. وأما أوسع من كتب في علم القواعد فهي موسوعة الشيخ البورنو، 12 مجلد. الشيخ البورنو 12 مجلد، هذه موسوعة كبيرة جدا في علم القواعد، من أوسع ما كتب في هذا العلم. وأيضا معلمة زايد فهي أيضا موسوعة كبيرة قوامها 40 مجلد، فيها جزء كبير يعني جدا للقواعد الفقهية، هذه من أوسع ما كتب. ومن من كتب في علم القواعد طبعا هي ما تسمى كتب الأشباه والنظائر، ففيها جزء كبير من علم القواعد. ومن أحسن من كتب السيوطي في كتابه الأشباه والنظائر، وابن نجيم في كتابه أيضا الأشباه والنظائر. السيوطي على قواعد الشافعية وابن نجيم على قواعد الحنفي. ومن الكتب بالنسبة للحنابلة يعني هو أقوى كتاب يعني كتب عند الحنابلة هي قواعد ابن رجب رحمه الله، وهو كتاب عظيم وكبير ومحرر
وفيه تدقيق مذهبي بارع، يعني دقق في المذهب الحنبلي بصورة دقيقة جدا. وكتب القواعد على العموم يعني هي كتب كثيرة، ومن عشق منكم هذا العلم وهذا الفن وبدأ يتلذذ به سيتدرج. يعني مثلا عند المالكية قواعد المقري رحمه الله 1200 قاعدة على المذهب المالكي، على المذهب المالكي 1200 قاعدة، وهو كتاب يعني محقق وجيد، قواعد ممتازة يعني من الكتب الجيدة. طيب نبدأ على بركة الله. نعم، إيه، كتاب القواعد، كتاب القواعد المقري. طيب من شرح هذا الكتاب؟ شرح هذا الكتاب عدة شروح. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله له تعليقات عليه جيدة ونفيسة مطبوعة مع الكتاب، ففي تعليقات للشيخ ابن عثيمين رحمه الله على كتاب شيخه السعدي. وأيضا من شرح هذا شرح القواعد السعدية للشيخ عبد المحسن الزامل حفظه الله، وأيضا شرح للشيخ خالد المشيقة على هذا الكتاب. فهذه أشهر 3 شروح لهذا الكتاب، أشهر 3 شروح لهذا الكتاب. تعليقات الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، وأن لم يكن شرحا كاملا لكنها تعليقات جيدة ومفيدة. وأيضا الشيخ عبد المحسن الزامل له شرح، وأيضا الشيخ خالد المشيقة له شرح. هذه أشهر 3 شروح على هذا الكتاب. وجيد أن الإنسان يصحب يعني أحد هذه الشروح معه عند قراءة هذا الأمر. وإن كان الشيخ ابن سعدي رحمه الله شرح القواعد، إن القواعد التي أوردها شرحها الشيخ ابن سعدي، وهذه ميزة لهذا الكتاب. يعني من ميزات هذا الكتاب أن الشيخ ابن سعدي شرح، كما أن المنظومة الشيخ لما أتى بها شرحها الشيخ ابن سعدي نفسه، شرح منظومته. وكذلك هذا الكتاب لما أورد هذه القواعد 60 قاعدة شرحها الشيخ بشرح جيد متوسط، ليس مطول، على عادة الشيخ ابن سعدي رحمه الله، لا يستغرق ولا يطول، ولكنه يذكر المفيد بشيء يعني من الأمثلة والتمثيل والاختصار. طيب نبدأ الآن. الشيخ رحمه الله يعني بدأ بالقاعدة الأولى، والقاعدة الأولى أن الشارع لا يأمر إلا بما فيه مصلحة خالصة أو راجحة، ولا ينهى إلا عما مفسدته خالصة أو راجحة. هذه قاعدة بدأ فيها الشيخ، ولا شك أنها أعظم القواعد، وهي قواعد المقاصد. ولهذا كما يقول العلماء بأن كل القواعد تعود إلى هذه القاعدة، قاعدة المصالح والمفاسد. فكل الشرع أصلا يعود إلى هذه القاعدة، وأن الشرع مقام على المصالح ودرء المفاسد. وهذا ما عمله العز بن عبد السلام رحمه الله في قواعده عندما أعاد الشرع كله إلى قاعدة المصلحة. هذا صحيح، الشرع كله يقوم على المصالح ودرء المفاسد، فما من خير في الدنيا والآخرة إلا دلنا الشرع عليه، وما من شر في الدنيا والآخرة إلا حذرنا منه. رسلا، الله عز وجل يقول رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. إذن الرسل وش وظيفتهم؟ بيان المصالح وتحذير الناس من المفاسد. ما الذي يحصل لك أنت إذا تركت هذا الأمر من المفاسد؟ وما الذي يأتيك إذا قمت الصلاة، إذا أقمت الصلاة؟ ما هي المصالح التي تحصل لك؟ بينها الشرع في الدنيا وفي الآخرة. ماذا يحصل الآن من المفاسد إذا تركت الصلاة؟ في الدنيا وفي الآخرة. وكل حكم تمشي على كل الأحكام تجد بهذا الشكل، يبين لنا الشرع ما هي مصالحه وما هي ماذا مفاسد. هل كما قال الشيخ هنا، هل كل أمر الآن يعني لابد أن تكون المصالح خالصة 100%؟ لا طبعا، ما فيها يعني أي مفسدة، لا. ما هنا بالنسبة للدنيا ما هنا أمر إلا فيه مصلحة، بعض المفاسد القليلة، والمفاسد هي التي نقصدها، هي مشقة التكاليف التي تقوم. لكن هذه المشاق الموجودة حقيقة، هذه المشاق حقيقة يعني لا تساوي أو لا تداني المصالح العظيمة. أضف إلى هذا أن المؤمن مع الوقت
يصبح يتلذذ بهذه المشاقة التي تسمى مفاسد. مثلا الوضوء فيه مشقة، لكن مع الوقت الإنسان يصبح يتلذذ بالوضوء، يصبح يتلذذ بأن يقوم إلى صلاة الفجر، مع أن بعض الناس يقول هذه مفسدة يقطعك من النوم، لكنه مع الوقت ودخول وتمكن الإيمان من القلب يجد لذة بهذا. حتى عندما ينفق المال، يعني تجد فيه مشقة عند بعض الناس عندما تنفق الزكاة، عندما تنفق الصدقة، لكن مع الوقت تجد أنها انقلبت، يبدأ الإنسان يتلذذ أنه يعطي المال، يتلذذ أنه يتصدق. هذه منزلة عالية، هذه منزلة عالية، أن تصبح التكاليف لذة بدل ما تكون تكاليف وفيها مشاق وفيها تعب. يروح مثلا للحج، يعني يبذل أمواله ونفسه ويبذل أشياء وغيرها من الأمور، لكن تجد أنه مع الوقت يجد في الحج لذة لا تعادل لها أي سفرة أخرى، مهما سافر إلى أي مكان، مهما كان فيه من الترفيه ومن الملذات، إلا أنه يجد لذته مثلا في العمرة، يجد لذته في الحج، يجد لذته في قراءة القرآن، يجد لذته في الذكر. إذن هنا تنقلب ماذا؟ المشاق إلى ماذا؟ تنقلب المشاق إلى لذائذ ومصالح وراحة وطمأنينة نفسية. وعلى العموم يعني هذه القاعدة أيها الإخوة هي أصل. أريد أن أقرأ، يعني قبل أن نقرأ شرح الشيخ فيها، أقرأ نصا لابن القيم رحمه الله، وهو يتكلم، يعني ابن القيم رحمه الله لما يطلق قلمه يعني يأتي بالشيء العجيب. يقول: وإذا تملت الحكمة الباهرة في هذا الدين القويم والملة الحنيفية والشريعة المحمدية التي لا تنال العبارة كمالها ولا يدرك الوصف حسنها ولا تقترح عقول العقلاء فوقها، وحسب العقول الكاملة الفاضلة إن أدركت حسنها وشهدت لها، وأنه ما طرق العالم شريعة أكمل منها ولا أعظم ولا أجل، ففيها الشاهد والمشهود له والحجة والمحتج له والدليل والبرهان، ولو لم يأتي الرسول صلى الله عليه وسلم ببرهان غيرها ببرهان عليها لكفى بها برهانا، لكفى بها ماذا؟ برهانا وشاهدا على أنها من عند الله تعالى. لو تأخذ حكم واحد، ما هو كل الأحكام، حكم واحد من الشريعة يثبت لك إن هذا الحكم لا يمكن أن يضعه أحد ولا يمكن أن يحكم به بشر بأي حال من الأحوال. لو أخذت مثل حكم المضمضة الذي يتكرر الآن معنا في كل وضوء، لو أخذت الوضوء قبل، لو أخذت أي أمر، لو أخذت الاستنثار بهذه الصفة، لا تجد تشريعا يشرع هذا الأمر، ولا تجد في كلام الأطباء أحد يعني يوصف لك مثل هذا التوصيف الموجود الذي يحفظ عليك صحتك ويحفظ عليك دينك ويحفظ عليك نظافتك ونزاهتك بين يدي الله عز وجل عندما تقوم في هذه الطاعة. وهكذا نجد أن أعظم ما يدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى شريعته، أعظم ما يدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى هي شريعته، فمن تأمل هذه الشريعة وجدها. وأعظم ما يدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى هو رسوله صلى الله عليه وسلم. وأعظم ما يدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى هو خلقه العظيم التي خلقه الله عز وجل بهذا الكون. وهكذا نجد الآيات والدلائل لا تكاد تتناهى، لكن يكفي الإنسان العاقل شاهد واحد، لا يريد 1000 شاهد أو 2000 أو 10,000 شاهد أو مئات الآلاف من العاقل يكفي شاهد أو شاهد، يكفي من أجل أن يصل إلى هذا الأمر. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والمستمعين أجمعين. آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن معرفة جوامع الأحكام وطرائقها من أهم العلوم وأكثرها فائدة وأعظمها نفعا، لهذا جمعت في هذه أصولها، ومما تختلف فيه الأحكام الافتراق في كمها وعللها، وقسمتها قسمين. القسم الأول في ذكر ما تجتمع فيه الأحكام من الأصول والقواعد، وانتقيت من القواعد المثلة والأصول الجامعة 60 قاعدة، وشرعت كل واحدة منها شرحا يوضح معناها، ومثلت لها من الأمثلة التي تنبني عليها فيها. والقسم الثالث بعد ذلك بذكر الفوارق
بين المسائل المشتبهات والأحكام المتقاربات والتقاسيم الصحيحة. فأقول في القسم الأول مستعينا بالله راجيا منه الإعانة والتسهيل في ذكر ما تجتمع فيه الأحكام من الأصول والقواعد. القاعدة الأولى: الشارع لا يأمر إلا بما مصلحته خالصة أو راجحة، ولا ينهى إلا عما مفسدته خالصة أو راجحة. وهذا الأصل شامل لجميع الشريعة لا يشد عنه شيء من أحكامها، لا فرق بين ما تعلق بالأصول وبالفروع، وسواء تعلق بحقوق الله أو بحقوق عباده. قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فلم يبق عدل ولا إحسان ولا صلة إلا أمر به في هذه الآية الكريمة، ولا فحشاء ومنكر متعلق بحقوق الله، ولا بغي على الخلق بدمائهم وأموالهم وأعراضهم إلا نهى عنه. ووعظ عباده أن يتذكروا هذه الأوامر وحسنها ونفعها فيمتثلوها، ويتذكروا ما في النواهي من الشر والضرر فيجتنبوها. وقال تعالى: قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين. فقد جمعت الآية الآية التي بعدها أصول المحرمات ونبهت على خفيها. ويقول تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولما ذكر الله الأمر بالطهارة للصلاة إذا قام العبد إلى صلاته في قوله: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، الآيات، وذكر الطهارتين: طهارة الحدث الأصغر والحدث الأكبر بالماء والتراب عند العدم أو الاضطرار. قال تعالى: ما يريد الله يتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. فأخبر أن أمره جليلة من أكبر نعمه العاجلة المتصلة بالنعم العاجلة. ثم تأمل قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى قوله: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. وقوله: قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا إلى قوله: ومن يكن قبل فساء قريبا. انظر إلى ما في هذه الآيات من الأوامر التي بلغت من حسنها وعموم خيرها ومصالحها الظاهرة والباطنة نهاية الحسن والعدل والرحمة، وما فيها من المنهيات التي الضرر العظيم موجودها ولا تحصى، وهي من أعظم معجزات القرآن والرسول صلى الله عليه وسلم. ومثلها ما وصف الله به خواص العباد وضلائهم بقوله: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا إلى قوله: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. الآية. وقوله: قد أفلح المؤمنون ثم عبد أوصافهم حتى قال: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. وقوله: إن المسلمين والمسلمات إلى قوله: أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وكل ما في هذه الآيات من الأوصاف التي وصف الله بها خيار الخلق قد علم حسنها وكمالها ومنافعها العظيمة، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وجميع ما في الشريعة من العبادات والمعاملات والأمر بأداء حقوق متنوعة تفاصيل وتفاريع لما ذكره الله في هذه الآيات، وجميع ما فصله العلماء من المصالح والمأمورات ومنافعها ومخالف المنهيات ومفاسدها داخل في هذا الأصل. ولهذا يعلم الفقهاء الأحكام المأمور بها بالمصالح والمنهى عنها بالمفاسد. وأحد الأصول الأربعة المبنية عليها جميع الأحكام القياس الذي هو العدل، وما يعرف به العدل، وهو الميزان الذي قال الله فيه: الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان، وهو جمع بين المسائل المتماثلة في مصالحها أو في مظاهرها بحكم واحد، والتفريق بين المتباينات المختلفات بأحكام مختلفة مناسبة لكل واحد منها. مثال ما مصلحته خالصة من الأمراض والمضرات خالصة من المنهيات: جمهور الأحكام الشرعية الإيمان والتوحيد مصالحهما خالصة والدنيا والآخرة، والشرك والكفر مضرته ومفاسده خالصة عن القلوب والأبدان وفي الدنيا والآخرة. والصدق مصلحته خالصة والكذب بضده. ولهذا إذا ترتب على أنواع الكذب مصلحة أخرى تزيد على مفسدته كالكذب في الحرب وفي الإصلاح بين الناس، فقد رخص به النبي صلى الله عليه وسلم لإمكان مصلحته. والعدل مصالحه خاصة وظلم مفاسده خالصة، والعدل مصالحه خالصة وظلم مفاسده خالصة، والميسر والخمر مفاسدها أكثر من نفعهما، ولذلك حرمهما الله. قال تعالى: فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. وإذا ترتب بعض المصالح العظيمة على بعض أنواع الجنس كعقد العوض في مسابقة الخيل والإبل والسهام، جاز لما فيه من الإعانة على الجهاد الذي فيه قوام الدين، وتعلم السحر ومنضبطه خالصة كما قال تعالى: ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. وتحريم الميتة والدم ولحم الخنزير ونحوها بما فيها من المفاسد والمضار. فإذا قوم هذه المفاسد مصلحة عظيمة وهي الضرورة لإحياء النفس حلت. قال تعالى: فمن اضطر في محمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. ويستدل بهذا الأصل العظيم والقاعدة الشرعية على أن العلوم العصرية وأعمالها وأنواع المخترعات الحديثة النافعة للناس في
نعلم ما امر الله به ورسوله مما يحبه الله ورسوله ومن نعم الله على العباد وبما فيها من المنافع الحروريه والكماليه والبقيات بانواعها الصناعات كلها واجناس المخترعات الحديثه تنطبق عليها هذه القاعده وتم انطباق، فبعضها يدخل في الواجبات وبعضها في المستحبات، وشيء منها في المباحات بحسب ما تثمره وينتج عنها من الاعمال كما تدخل في غيرها من الاصول الشرعيه التي منها هذه القاعده الكبرى وهي قوله الوسائل لها احكام المقاصد. بارك الله فيكم. القاعدة الثانية أيها الإخوة هي قاعدة مهمة جدا، وهي قاعدة كبيرة أيضا لقوة مناسبتها للقاعدة التي سبقتها، ذلك أن الله عز وجل كما قال لا يأمر إلا بالمصلحة، إما مصلحة خالصة أو راجحة، ولا ينهى إلا عن مفسدة خالصة أو راجحة. لكن هذه المصالح والمفاسد تقيمها ماذا؟ الوسائل، يعني لها طرق تقام بها. ولهذا اليوم يعني كل الحركة الموجودة هي حركة الناس اليوم هي وسائل للمصالح، هي وسائل لأي شيء للمصالح الموجودة، مصالح دنيوية أو مصالح ماذا؟ أخروية. فحركة الناس كل المحرك اليوم، مش المحرك للناس اليوم، هي المصلحة، هي المصلحة، إما مصلحة يعني دنيوية، وإما مصلحة ماذا؟ وإما مصلحة أخروية. وأما من يتحرك هذا في المقابل إلى مفسدة دنيوية أو مفسدة أخروية فهذا فيه خلل، يعني لديه خلل. يعني واحد الآن يتحرك لمفاسد والعياذ بالله، مفسدة خلنا في شيء أوضح، لأن الناس قد لا يتضح لهم، يعني خلنا في مصلحة ماذا؟ في مفسدة دنيوية. عندما يتحرك الإنسان لشيء يضره، هذا الناس كلهم يرمونه بضعف العقل. لكن إذا تحرك لمفسدة أخروية تجد أن الناس يعني لا يتبين لهم هذا الأمر كثيرا، مع العلم أن المفسدة الأخروية أشد وأقبح من المفسدة ماذا؟ من المفسدة الدنيوية الموجودة لدينا. ولهذا قالوا بأن الوسائل تأخذ أحكام المقاصد بالضبط. يعني هذه الوسيلة التي تقوم بها أنت الآن، يعني اشتريت هذا القلم الآن، هذا القلم الآن إن كنت بتكتب فيه خيرا فهو يأخذ حكم الخير الذي تكتب فيه، وإن كنت بتكتب فيه شرا فهو يأخذ حكم الشر الذي تكتب فيه. خطواتك الآن للصلاة جاءت الأحاديث الكثيرة بفضل المشي إلى الصلاة. لماذا؟ لأنه وسيلة لإقامة شعيرة عظيمة من شعائر الله عز وجل. إنا نكتب ما قدموا وآثاره. الآثار هي خطواتهم إلى الطاعات وإلى العبادات. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول من جهز غازيا فقد غزا، ويقول من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة، ويقول الدال على الخير كفاعله. إذن هذه كلها تؤكد هذا الأصل. وش هو الأصل؟ أن الوسائل لها أحكام ماذا؟ المقاصد بأي حال من الأحوال. ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. إذن دائما الوسائل أيها الإخوة تأخذ أحكام ماذا؟ المقاصد. إن بالمدينة رجالا ما قطعتم واديا ولا سرتم مسيرا إلا شركوكم في الأجر. إذن معناه قطع الأودية والمسير كله فيه ماذا؟ فيه أجور عظيمة. هذه الأجور العظيمة أيها الإخوة تثبت بحسب قصد الإنسان، بحسب ماذا؟ قصد الإنسان. ولهذا دائما أيها الإخوة الوسائل تأخذ أحكام، فإن كانت الوسيلة واجبة، فإن كان المقصد واجب تكون الوسيلة واجبة، وإن كان مستحبا تكون مستحبا، وإن كان مندوبا يكون مندوبا، وإن كان مباحا يكون مباحا، وإن كان مكروها يكون مكروها، وإن كان محرما يكون محرما. ذهابك الآن، طريقك الآن في الذهاب إلى صلة الرحم، هذا الطريق وأن تذهب فإنه لك أجر، حتى وإذا رجعت لك أجر، كما جاء في الحديث بأن قفلة في سبيل الله تعدل غزوة، قفلة الرجوع. فالله عز وجل من كرمه ومن جوده يكتب لنا ما قبل
المقصد وما بعد المقصد الذي ترتب عليه. كل هذه قاعدة كبيرة أيها الإخوة، وقاعدة عظيمة ومهمة، ويجب علينا العناية بها. من أمور هذه القاعدة أن المقصد إذا سقطت الوسيلة، ولا يشرع التعبد بالوسيلة عند سقوط المقصد. فلو كان الإنسان مثلا ساقط عنه الحج، لا نقول روح طريق الحج وارجع، خلاص سقط عنك الحج، تسقط وسيلة مباشرة الموجودة. واحد سقطت عنه مثلا صلاة الجمعة، لا يعني خذ الذهاب الآن أو الطريق الموجود. ولهذا الوسائل أيها الإخوة لا يتعبد بها بذاته، وهذا من الخلل الذي وقع فيه بعض الناس. تجد بعض الناس يتعبدون بالوسائل، لا يجوز أنك تتعبد بالوسيلة. الوسيلة هي بمجرد أنها توصلك إلى ماذا؟ إلى المقصد، لكن لا تتعبد، بمعنى أنك لا تذهب إلى طريق طويل للمسجد مثلا، هذا لا يتعبد به الطريق الطويل الموجود. وإن وردت بعض الآثار وبعض الأحاديث، لكن هذه في أمور خاصة أو في قضايا خاصة. لكن كونه يتعبد الإنسان يروح بدل ما الطريق يعني قصير يقول لا أنا بزيد حتى تزيد خطواتي حتى يكتب الأجر، نعم إن وقع هذا الأمر بكون لك شغل ولا لك شيء معين، لكن إن وقع قصدا أنك تتعبد بالوسيلة لا يصح. ولهذا لا يجوز الإنسان مثلا أن يتعبد مثلا في الحج بالمشقة، لأنها وسائل. إن وقعت في طريق المقصد لا بأس، لكن كونك تقصد المشقة بذاتها، ترقى جبل مثلا أو تصعد إلى جبل من أجل تقول أنا أريد مشقة، لا. ولهذا المشاق أيها الإخوة أو الوسائل لا يتعبد بها بذاتها، وإنما يتعبد بها بكونها طريقا إلى المقصد. وهذا شوف يعني ترى دخل شيء من البدع بقضية التعبد بالوسائل. ومن هذه القاعدة قاعدة سد الذرائع. الوسائل لها أحكام المقاصد، منها طبعا قاعدة سد الذرائع، وأن التذرع إلى المحرمات يعني الطرق التي تفضي إلى المحرمات يقينا أو ظنا غالبا لا يجوز. تعلم بأن يعني لما تؤجر هذا البيت تعلم يقينا أنه يعني للفساد، ما يجوز، لكن أنت ما تدري عنه أو تشك أو تظن، لا هذا يجوز. تبي تأجر استراحة تعلم أنهم سيستعملونه للفساد للمعصية، ما يجوز. يغلب على ظنك بأمارات معينة، ما يجوز. ما عندك علم عن شيء، تشك مجرد شك ما عليه دليل، هذا ما يعني يجوز. لأن الذريعة أيها الإخوة سد الذرائع يكون باليقينيات وبغلبة الظن، وعندك دلائل واضحة على هذا. أما حال الشك وحال الوهم وحال الوساوس هذه كلها لا يكون فيها ماذا؟ سد ذريعة، لا يكون فيها ماذا؟ سد ذريعة. لكن أحيانا يغلب على ظنك، لا، توقف أنت في هذا الأمر الموجود. فالشرع من حكمته أنه سد كل الطرق المفضية الموجودة فيه، لكن انتبه، سد الذرائع على نوعين، أحيانا تكون منصوصة، فهذه يجب أن نأخذ بها حتى لو تيقنا بأنها لا تؤدي إلى المفسد. مثال ذلك الخلوة هي سد ذريعة، لكن لو تقول لا أنا لن يأتي ببالي أي شيء، لا، نقول هذا سد ذريعة. وش فيه؟ منصوص، المنصوص لازم نأخذ به. لكن نحن نتكلم اللي يسمى سد ذرائع، ما هو؟ سد الذرائع الاجتهادية التي غير منصوص عليها، هذه هي التي ننظر فيها لليقين وللظن وللشك ولغيرها من الأشياء. أما سد الذرائع التي ورد فيها نص فمعناه نتركها مباشرة. يعني تجد مثل العينة، بيع العينة، هذا سد ذريعة للربا. واحد يقول والله ما فكرت بالموضوع، يعني مثل بعت عليه ثم اشتريت، يعني بعته نسيئة ثم اشتريت منه نقدا، يقول والله ما جاب بالي هذا الموضوع. نقول ما يجوز لأنه منصوص عليه العينة، فتترك. يعني الشيء المنصوص يترك، لكن نحن نتكلم عن الشيء غير ماذا؟
غير المنصوص. لا شك أن المقاصد أيها الإخوة أفضل من الوسائل، ولهذا لما نجد فضيلة للوسيلة تراه من أجل المقصد. يعني مثلا الفضائل المرتبة على المشي للجمعة أو للجماعة، هذا ترى الفضائل ما هي ذاتية للمشي كما قلنا قبل قليل، وإنما فضائل هذه تعكس لك فضيلة ماذا؟ المقصد. عظم الصلاة جعل أن الوسائل إليها، لما تجي للمساجد، بناء المساجد وسيلة لإقامة الجماعة، صح ولا لا؟ يعني ما هي مقصودة بذاتها، إنما بقدر ما تقيم من الجماعة. فإذا وجدنا الفضائل الكثيرة لعمارة المساجد، ترى كل هذه ترجع فضائل إلى أي شيء؟ ترجع فضائل الجماعة واجتماع الناس على الصلاة وعلى الخير. وهكذا نقول الفضائل الموجودة في الوسائل هي فضيلة للمقاصد، هي فضيلة لأي شيء؟ للمقاصد الموجودة لدينا. في طبعا مسألة يعني أو قاعدة تخص هذه القاعدة، وهي ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، وهي قريبة من يعني نفس نص الوسائل، لها أحكام ماذا؟ المقاصد. ما لا يتم الواجب إلا به فهو ماذا؟ فهو واجب. فالآن مثلا لا تتم الطهارة إلا بالماء، الطهارة واجبة، إذن إحضار الماء واجب في هذه الحال. لا يتم الحج إلا بالمشي إليه، إذن المشي إليه واجب. لا تتم الصلاة إلا بستر العورة، تفصيلك للثوب ولبسك للثوب هذا واجب الآن أصبح. لا يتم الآن إلا بمعرفة القبلة، كونك تعرف اتجاه القبلة بأي دليل من الأدلة التي تدلك على القبلة هذا واجب، لأنه ما لا يتم الواجب إلا به فهو ماذا؟ فهو واجب. وهكذا يعني توزيع الزكاة، معرفة الفقير، ما لا يتم الواجب إلا به، يجب أنك تعرف الفقير. تقول والله أنا مسؤول، ما أدري والله وين الفقراء، ما أعرفهم. إما تعرفهم أنت بنفسك ولا تذهب إلى من يعرفهم، لكن لازم عندك زكاة الآن لازم توصل الفقير، لازم تخرجه، ما يكفي أنك تخرجه يعني تعزله عن مالك، يجب أنك توصل الفقير. ما لا يتم الواجب إلا به فهو ماذا؟ فهو واجب. وهكذا هذه قاعدة عظيمة وكبيرة جدا. تفضل يا شيخ. السلام عليكم. قال رحمه الله تعالى: المسائل لها احكام المقاصد، ويذكر على ان تصحيح ما لا يتم وما لا يكون مسلم الا به فهو مسلم وحكم حرام والمحرمات تابعه لها، ويتفرع عليها ان توابع عباداتها وحكمها. هذا اصل. ومعنى الوسائل هي الطرق التي يسلك منها الى الشيء، والسبب الذي يوصل الى الشيء، والروح التي يتوقف الشيء عليها، واللوازم التي يلزم من وجود الشيء كلها، والشروط التي تتوقف عليها الاحكام. فاذا امر الله ورسوله بشيء كان امر به وبما لا يتم الا به، وكان امر بالاتيان بجميع شروطه الشرعيه العاديه والمعموليه الحسيه، فان الذي شرع الاحكام عليها حكيم يعلم ما يترتب على احكامه على عباده اللوازم وشروط الموجبات. الامر بالشيء امر به وبما لا يتم الا به، والنهي عن الشيء عن كل ما يؤدي اليه. الذهاب والمشي الى الصلاه ومجالس الذكر وصله الرحم وعياده المرضى واتباع الجنائز وغير ذلك من العبادات، وكذلك الخروج الى الحج والعمره والجهاد في سبيل الله من حين يخرج ولده من محله الى ان يرجع الى مقره وهو في عباده، لانها مسائل للعباده من كلمات لها. قال تعالى: ذلك بانهم لا يشرك الله ولا نفس ولا خمسه في سبيل الله ولا يقرؤون موطئا يميت الكفار ولا ينالون من عدو نيلا الا كتب لهم صالح، ان الله لا يضيع اجر المحسنين، ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا الا كتب لهم ليجزيهم الله احسن ما كانوا يعملون. وفي الحديث الصحيح: يلتمس به علما سهل الله له طريقا الى الجنه. وقد تكاثرت الاحاديث الصحيحه في ثواب المشي الى الصلوات، وان كل خطوه يخطوها تكتب له حسنه وتمحى عنه سيئات. وفسر قوله تعالى: انا نحن نحيي الموتى ونكتب اثارهم، اي نقل خطاهم واعمالهم بالعبادات وبضدها. وكما ان نقل الاقدام والسعي بالعبادات تابع للعباده، فنقل الاقدام ومعصيه الاخرى. والامر بالصلاه مثلا امر بها وبما لا تتم الصلاه الا بها من الطهاره والستره واستقبال القبله وبقيه شروطها، وامر بتعلم احكامها التي لا تتم الا به،
وكذلك بقية العبادات، وما لا يتم الواجب والمسنون إلا به فهو واجب للواجب ومسنون للمسنون. من فروع هذا الأصل قول العلماء: إذا دخل الوقت على عالم الماء لزمه مطالبه في المواضع التي الأصول أو وجوده فيها، لأن ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، ويلزمه كذلك شراؤه وشراء السوق الواجبة بثمن مثلها أو زيادة لا تكون ولا تجحف بماله. ومن فروعها وجوب تعلم الصناعات التي يحتاج الناس إليها في أمور دينهم ودنياهم وصدورها وتقديرها. ومن فروعها وجوب تعلم العلوم النافعة وهي قسمان: علوم تعلمها فرض عين وهي ما يتطوع إليه الإنسان في دينه وعبادته ومعاملاته كل أحد بحسب حاله، والثاني لازمه ما زاد على ذلك بحيث يحتاجه العموم، فما اقتضى إليه الإنسان بنفسه تعين عليه، وما لم يقتضى إليه بنفسه لكن الناس محتاجون إليه فرض كفاية، وفرض الكفاية إذا قام به من يكفي سقط عن غيره، وإذا لم يكن به وجب على الكل. ولهذا من فروع هذه القاعدة جميع فروض الكفايات من أذان وإقامة وإمامة صورة وقدرة وأمر بالمعروف ونهي عن منكر وجهاد لم يتعين وتجهيز الموتى بالتغسيل والتكفين والحمل والدفن وتوابع ذلك والزراعة والحراسة وتوابع ذلك. ومن فروعها السعي في الكسب الذي يقيم به العبد ما عليه من واجبات النفس والأهل والأولاد والمماليك من الآدمين والبهائم وما يوفي به ديونهم، فإن هذه واجبات السعي في الأسباب المحصلة لها واجبات مثلها. ومن فروعها وجوب تعلم أدلة الوقت والقبلة والجهات لمن يحتاج إليها. ومن فروعها العلوم الشرعية نوعان: المقاصد وهي علم الكتاب والسنة ووسائل إليها مثل العلوم العربية بأنواعها، فإن معرفة الكتاب والسنة وعلومهما تتوقف أو يتوقف الفرع على معرفة العلوم العربية، ولا تتم معرفتهما إلا بها، الاشتغال بالعلوم العربية لهذا الغرض تابع للعلوم الشرعية. ومن فروعها أن كل مباح توسل به إلى ترك واجب أو فعل محرم فهو محرم، ولذلك يحكم البيع والشراء لنداء الجمعة الثانية لقوله تعالى: يا أمر بالصلاة من يوم الجمعة تسعى إلى ذكر الله وذروا البيع. وكذلك إذا خيف فوت الصلاة المكتوبة وخيف فوت صلاة الجماعة الواجبة على الصحيح. وكذلك لا يحل البيع على من يريد أن يعمل بها معصية كبيع العصير على من يتخذه خمرا أو سلاحا لأهل الفتنة وقطاع الطريق وبيع البيت ونحوه لمن يقامر عليه. وكذلك تحرم الحيل في جميع المعاملات التي توصل بها الى محرم كالحيل على قدر الدين على الدين على المدين، وكبيع العينة والتحيل على اسقاط شفعة الشفيع بالوقف او باظهار الثواب غير المقصود او اظهار زيادة الثمن لئلا يقتل الشفيع. ومن فروع قتل الموصى له وقتل الوارث للموصي والمورث يعاقبان بنقيض قصدهما، وكذلك من طلق زوجته بموضع الموت المطلوب فانها تلد منه. ومن فروع عون لزوجته بغير حق تعطيه شيئا من المال ليطلقها كما قال تعالى: ولا تعقلوهن لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن فلا يحل الاخذ منها في هذه الحال. ومنها ما قال الاصحاب: ومن اهدى بدينه حياء منه وخوفا منه وجب عليه الرد. وكثير من هذه الفروع خير داخل في اصل اعتبار المقاصد والنيات، وكلما كان الفرع يدخل في عده اصول كان دليلا على قوته. وكما ان الحيل التي يقصد بها التوسل الى محرم او ترك واجب حرام، الحيل التي توصل بها الى استخراج الحقوق مباحه بل مأمور بها، فالعبد مأمور باستخراج حقه والحق متعلق به بالطرق الواضحه والطرق الخفيه. قال تعالى لما ذكر تحيل يوسف صلى الله عليه وسلم لبقاء اخيه عندهم: كذلك كدنا ليوسف. ومثل الحيل التي تسلم بها النفوس والاموال كما فعل القدر بخلقه بالسكينه الصالحه لتعيب فتسلم من الملك الظالم الذي يغتصب كل سفينه صالحه تمر عليه، فالحيله تابعه للمقصود حسنها وقويها. ومن فروعها ان الله قال: ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، فالامانات كل مال مؤتمن عليه العبد وولي عليه الوديعه وولايه مال يتيم ونظاره ونحوها من وسائل ردها الى اهلها حفظها الى ومن وسائل ردها الى اهلها حفظها في مثل مثلها، ومن وسائل حفظها الانفاق عليها الفروض، ومن وسائل ادائها عدم التفريط والتعالي فيها. ومن فروع هذا الاصل ان الله حرم الفواحش وحرم قربانها بكل وسيله يخشى منها وقوع المحرم كالخلوة بالأجنبية والخبر المحرم. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من وقع شبهات الحرام كالراعي وقع أولى الحمى يوشك أن يرتع به، ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه. ومن فروع النهي عن كل ما يحدث العداوة والبغضاء كالبيع على المسلم والعقد على عقده وخطبة النكاح وخطبة الولايات على خطبة أخيه. كما أن من فروعها الحث على كل ما يجب الصداقة من الأقوال والأفعال بحسب ما يناسب الحال. وقد خرج عن هذا الأصل النذر لحكمة يختص بها، فالوفاء بنذر الطاعة واجب وعقد مكروه عن الوفاء لا يتأتى إلا بعقد، فلهذا أمر صلى الله عليه وسلم بالوفاء به.
ونهى عن عقده وقاده ولا يأتي بالخير وإنما يستخرج به من الفقير، لأنه ينقص إخلاصه ويعرف صاحبه بالبلاء ومن سعة العافية وفيه نوع تألم وإذلال. من فروع هذا الأصل التحليل بالتحليل لحل الزوجة بمطلقها ثلاثا، فإنه حرام ويكون صاحبه لا يفيد الحل، لأنه لم يكن في النكاح الحقيقي، وإنما صورته صورة نكاح وحقيقته حقيقة السفاح. وكما أن وسائل الأحكام حكمها وكذلك توابعها ومتمماتها، فالذهاب إلى العبادة عبادة، وكذلك الرجوع منها إلى الموضع الذي منه ابتدأ عبادة. ولهذا قال بعض الصحابة رضي الله عنهم: إني لأحتسب الرجوع إلى بيتي مع الصلاة كما أحتسب الخروج منه إليها. بارك الله فيكم. الشيخ أفاض رحمه الله بفروع هذه القاعدة بما لا تجده عنده، بما لا تجده عند غيره بهذه الفروع، فهو شرح هذه القاعدة واستوفاها، وذكر بأن ما يخرج عن هذا الأصل ماذا؟ النذر، لأن النذر يعني مع كونه مكروها إلا أن الإنسان يقوم به، إلا أن الإنسان يقوم يجب أن يأتي به عندما ينذر أن يطيع الله عز وجل. ولهذا من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصيه فإنه لا يعصيه. نأتي الآن إلى القاعدة الثالثة أيها الإخوة، وهي أيضا قاعدة من القواعد الكبرى المهمة جدا، وهي قاعدة ماذا؟ المشقة تجلب التيسير. قال متفرعة عن هذا الأصل. هذا أصل كبير جدا في الشرع، وهو يأتي الشارع الحكيم إلى أحوال الإنسان وينظر فيها، فمتى ما كانت حالة الإنسان على التمام والسعة فإنه يكلفه بالتكاليف الأصلية الواجبة عليه. ولكن عندما ينتاب الإنسان أمرا يكون خارجا عن المعتاد في حياته فإنه عندئذ يخفف عنه الشارع الحكيم، مثال المرض، السفر، الخوف وغيرها من التي يخفف فيها الشارع الحكيم عن عباده. ولهذا نجد أن الشرع دائما يسير مع المكلف بهذا التوازن الدقيق. ما هو التوازن الدقيق؟ التوازن أنت عندك الآن شيء يضيق عليك يخفف عنك الشرع، عندك الآن سعة وأمورك على التمام وعلى السعة فإنه يوسع عليك، كما قال الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إذن هذا في حال ماذا؟ السعة. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم، شوف رجعنا مرة ثانية، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. إذن لاحظوا بدأ بأي شيء؟ حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. هذا متى؟ هذا في حالة ماذا؟ السعة. فإن خفتم فرجالا وركبانا، هذا في حالة الضيق. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم. إذن هذه القاعدة التي يقول الفقهاء ما هي؟ إذا ضاق الأمر اتسع، وإذا اتسع ضاق. إذا ضاق الأمر على المكلف توسع من جهة الشارع، وإذا اتسع أمر المكلف ضاق من جهة الشارع. يعني الشارع يضيق عليه عندما تكون أمورك متسعة، ويوسع عليك إذا كانت أمورك ماذا؟ ضيقة. وهذا من حكمة الشارع العظيمة. شوفوا هذه الحكمة لوحدها يعني عظيمة جدا وكبيرة جدا. يعني انظر إلى صلاة الخوف، قال الله عز وجل: وإذا كنت فيهم فأقمت الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم، إلى أن قال: فإذا أمنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إذا لاحظوا شر هذه القاعدة مشى بها الشارع الموجود حسب ضيق الإنسان وحسب ماذا؟ سعته. وهذا معنى قول الفقهاء رحمهم الله: المشقة تجلب التيسير. ما هي المشقة التي تجلب التيسير؟ هنا الألف واللام لأي شيء الآن. المشقة تجلب التيسير، هذا كل مشقة، هذا الاستغراق أن كل مشقة لكنه مستثنى منها مشقة. ما هي المشقة المستثناة التي لا تجلب التيسير أيها الأخوة؟ المشقة التي تكون من طبيعة ماذا؟ العبادة. فهناك عبادة أصلا هي طبيعته مشقة، مثل الصوم. الصوم الآن لا يراعى فيه مشقته لأنه أصلا هذه طبيعته. ما نقول الإنسان يفطر الآن في الصوم إلا إذا أتته مشقة زائدة على مشقة أصل الصوم بسفر أو مرض، فإن كنتم مرضى أو على سفر فعدة من أيام أخرى.
ولهذا تجد بعض الناس الآن يأتي ويقول والله عملي شاق في رمضان أفطر، نقول لا تفطر. هل هذه المشقة معتبرة ولا غير معتبرة؟ غير معتبرة. العمل لما يكون شاق أيها الإخوة يجب أن يخفف الإنسان من عمله في رمضان، أو يجب نقول على رب العمل أن يخفف على من تحت يده من العمل، يلزمه لزومه، لأن مشقة العمل الآن الموجودة ليست مشقة معتبرة عند الشارع، لأن العمل كان موجود ولم يأتي فيه رخصة. أنواع العمل كان عند الصحابة رضي الله عنهم في مزارعهم ومع إبلهم ومع غنمهم ومع دوابهم ومع كل الأعمال كانت موجودة، فهي مشقة غير معتبرة. إذا ليست كل مشقة ماذا معتبرة؟ المشقة الخارجة عن المعتاد، الخارجة عن طبيعة هذه العبادة. الحج فيه مشقة، ولهذا مشقة الحج لا تعتبر مخففة. الجهاد فيه مشقة، كونك تستيقظ إلى صلاة الصبح فيه مشقة، كونك تتوضأ فيه مشقة. إذن أي مشقة تأتي من طبيعة العبادة أو من طبيعة العمل هي مشقة ماذا؟ غير معتبرة. وإنما المشقة المعتبرة هي الخارجة عن المعتاد التي تطرأ على المكلف، وليس هي من طبيعة ماذا؟ من طبيعة العبادة ذاتها. ما كان من طبيعة العبادة ذاتها فهذه لا تعتبر. أما المشقة التي تأتي إلى المكلف فننظر فيها، فإن وجد من المشاق التي تطرأ على المكلف ننظر، فإن كانت مشقة سهلة لا تعتبر، حتى التي تطرأ على الإنسان إذا كانت مشقة صغيرة جدا لا تعتبر. مثل الصائم لما مثلا يوجع شوي ضرسه ما نقول افطر، اوجع اصبعه ما نقول افطر، هذه مشقة يسيرة جدا، يعني لا تعتبر هذه من المشاقة المقصودة بقوله تعالى فمن كان منكم مريضا أو على سفر الموجود. وإنما المشقة المعتبرة هي التي تؤثر على الإنسان. فعندنا المشقة اليسيرة جدا هذه لا تعتبر. عندنا المشقة التي كان يعتادها الناس وقت النبي عليه الصلاة والسلام، هذه أيضا لا تعتبر في التخفيف. يعني مثال ذلك الريح، لما تأتي ريح مثلا، هذه مشقة كانت موجودة لكنها لم توجب مثلا جمع الصلاة في عهد النبي عليه الصلاة والسلام، ولا يعرف أن أحد قال بها. بعض العلماء يقول الآن مثلا مشقة المطر في صلاة الظهر والعصر لا تعتبر في الجمع، وإنما قالوا المشقة المعتبرة في ماذا؟ مشقة المغرب والعشاء. لماذا؟ قالوا لأنه لم ينقل الجمع في الظهر والعصر، الجمع لم ينقل في الظهر والعصر، مع أنه كانت تأتي الأمطار في الظهر والعصر، لكن ما كان مشهور، ما كان معروف أنهم يجمعون في الظهر والعصر. ولهذا قال الإمام أحمد لما سئل عن الظهر والعصر قال يعني لا أعرف شيئا في هذا، بمعنى أنه لم يرد في هذا الأمر. فإذا نقول أيها الإخوة المشاقة التي كانت موجودة في عهد التشريع ولم يعتبرها الشارع هذه لا تعتبر مشاقة، هذه لا تعتبر من المشاقة التي تقتضي ماذا؟ التيسير والتخفيف. نأتي إلى المشاقة المعتبرة وما في معناها، عندئذ نقول هذه هي المشاق المعتبرة، ما ورد فيه نص أو كانت في معنى المنصوص، عندئذ نقول هذه هي المشاق ماذا؟ هذه هي المشاق المعتبرة التي ننتبه. مثل ماذا؟ المرض، السفر مشقة يعني معتبرة، الخوف يعني مشقة معتبرة موجودة، الفقر يعني تسقط يعني تكاليف عن الإنسان عندما يصل إلى حالات معينة من الفقر، يعني أحوال معينة. دائما أيها الإخوة في المشاقة المعتبرة ليس سهلا ضبط المعتبرة من غير المعتبرة، ولهذا تحير في هذا علماء كبار كالعز بن عبد السلام والقرافي وغيره، تحيروا في ضبط المشقة بالضبط المعتبرة من غير المعتبرة. إذا كانت منصوصة ما فيه إشكال،
مثلا قول الرسول صلى الله عليه وسلم لما سئل يعني لما سأله أحد الصحابة رضي الله عنه عن القيام في الصلاة وكان لا يستطيع، قال صلي قائما. عمران بن حصين لما سأله قال صلي قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. هنا تلاحظون كلها فإن لم تستطع، يعني جعل الأمر إلى استطاعته وقدرته، بمعنى أنه إن كان قادر حتى لو لحقه شيء من المشقة فإنه يقوم. هذا الأصل. إذا كانت هذه المشقة لا تمنع الخشوع في الصلاة وتقضي على الخشوع، فعندئذ ينتقل إلى الجلوس. إذا كان وهو لا يستطيع أن يجلس وهو يصلي فإنه ينتقل عندئذ، يعني يصلي قائما فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع ينتقل إلى ماذا؟ إلى. فهذه يعني أبرز المسائل أيها الإخوة. وأنواع التخفيف طبعا يوصلها العلماء إلى 7 أنواع أو 8 أنواع، منها تخفيف التأخير، ومنها تخفيف التقديم، ومنها تخفيف الجمع، ومنها يعني تخفيف الإسقاط كإسقاط الحج عن غير القادر، ومنها تخفيف التغيير مثل تغيير صلاة الخوف، ومنها تخفيف الإبدال مثل إبدال الغسل إذا شق بالتيمم، ومنها تخفيف القصر مثل قصر الصلاة، وغيرها من أنواع ومراتب التخفيف الكثيرة والمتنوعة. نعم تفضل يا شيخ. الثالثة المشقة في تفسيرها وجميع رخص الشريعة وتكليفاتها متبرعة عن هذا. قال الله تعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. قال تعالى ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. قال لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. قال وما جعل عليكم في حرج قال فاتقوا الله ما استطعتم. هذه الآيات وغيرها دليل على هذا الأصل الكبير. فأولا جميع الشريعة حنيفية سمحة، حنيفية التوحيد مبنية على عبادة الله وحده لا شريك له، سمحة في الأحكام والأعمال. الصلاة 5 فرائض اليوم والليلة لا تستمح بوقت العبد إلى جزءا يسيرا، والزكاة جزء يسير من مال العبد من الأموال والمنولة دون أموال الدنيا، وهي من كل عام مرة. وكذلك الصيام شهر واحد من كل عام. وأما الحج فلا يكفي في عمره إلا مرة واحدة على المستطيع، وبقية الواجبات عوارض بحسب أسبابها وكلها بغاية اليسر والسهولة. قد شرع الله الكثير منها أسبابا تعين عليها وتنشط على فعلها، كما شرع الاجتماع في الصلاة 5 والجمعة والأعياد. كذلك الصيام يجتمع المؤمنون في شهر واحد لا يتقلب منهم إلا معلوم بمرض أو سفر أو غيرهما. وكذلك الحج ولا شك أن الاجتماع يزيل مشقة العبادات وينشط العاملين ويجب التنافس في أفعال الخير، كما جعل الله الثواب العاجل والثواب الآجل الذي لا يقدر قدره أكبر معين على فعل الخيرات وترك المنهيات. ثم إنه مع هذه السهولة في جميع أحكام الشريعة إذا عرض للإنسان بعض الأعذار التي تعجزه أو تشق عليه مشقة شديدة خفف عنه تخفيفا يناسب الحال. فيصلي المريض الفريضة قائما، فإن عجز صلى قاعدا، فإن عجز فعلى جنبه، ويؤمن بالركوع والسجود ويصلي بطهارة الماء فإن شق عليه وعلمه عدل إلى التيمم. والمسافر لما كان في مظنة المشقة يبيح له الفطر والقصر والجمع بين الصلاتين والنصف على الركنين 3 أيام بلياليها. ومن مرض وسافر كتب له مع المسلمين. ويتفرع عن هذا الأصل الأعذار التي تسقط حضور الجمعة والجماعة. ومن فروعها العفو عن الدم اليسير النجس والاكتفاء والاستكمال الشرعي عن الاستنجاء وطهارة وقوع السبيان ولوكل النجاسة، وكذلك الفقه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنها ليست بنجس إنها طوافين عليكم وطوافات. وكذلك العفو عن دين الشوارع ولو نجاستها فإن علمت فهي عن شيء يسير. ومن ذلك الاكتفاء بحكم الغلام الذي لم يأكل الطعام بشهوة وقيده. وكذلك العمل بالاصل في طهاره الاشياء وحلها، فالاصل طهارته الى ذلك بما علمت نجاسته، والاصل حل الاطعمه اذا ما علم تحريمه. وفروعها الرجوع الى الظن اذا ساء وتعسر اليقين في تطهير الابدان التي يقتل غيرها عن كل الوقت. ومن فروعها المتمتع القائم قد حصل لكل منهما حج وعمره تامان بسبب واحد، ولهذا وجب الهدي على كل منهما شكرا لهذه النعمه. ويدخل في هذا الاصل اباحه المحرمات ونقل المضطر كما سياتي، وإباحة ما تجب الحاجة إليه العرايا للحاجة إلى الرطب. وكذلك إباحة أخذ العوض في مسابقة الخيل والإبل والسهام، وإباحة تزوج الحر للأمة إذا عدم القول وخاف العنت. ومن فروعها حمل العقيدة الدية عن القاتل خطأ
شبه عمد لانه لم يقصد القتل، وهو معلوم مناسب ان تحمل عنه العاقله تحملا لا يشق عليهم، ليتوزع عليهم كل على قدر ماديته وتؤجل عليهم 3 سنين. وهل يتحمل القاتل معهم اذا كان غنيا كما هو صحيح، ام ينفردون بالتحمل كما هو المشهور من هذا الامام احمد؟ وفروع هذا الاصل كثيره وقد حصل التوضيح بهذه الامثله. جميل. بقي نقطة يعني نسيت أقولها قبل قليل في المشقة أيها الإخوة، أن المشقة إذا كانت تعود لنفس الإنسان والإنسان يعني لا يبالي بهذه المشقة، فله أن لا يأخذ بهذه المشقة. يعني مثلا طول القيام في الليل، بعض الناس الله يفتح عليه فيطيل القيام في هذا، يعني يطيل بعضهم إطالة يعني زائد، فهذه المشقة ما دام أن الأمر الأصل أن الإنسان لا يطيل على نفسه ولا يشق على نفسه. لكن لو الإنسان وجد كما قلنا في بداية الكلام وجد لذته بهذا القيام وأطال، فلا نقول أنه خالف السنة في هذا، لأن نقول الأمر يعود إليك في هذا الأمر، بشرط، وانتبهوا لهذا الشرط، لأنه الحوار الذي حصل بين الرسول صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمرو بن العاص يعني اقتضى هذا الأمر، بشرط أن لا يعود على عبادات أخرى ولا يعود عليك ضعف في معاش ولا حياة ولا غيرها من الأمور. ومثله ما ورد عن السلف في سرد الصوم أو إدمان الصوم، ورد هذا عن طوائف كثيرة من السلف وحتى من الصحابة رضي الله عنهم، كانوا يصومون يعني لا يصوم يوم ويفطر يوم، فصيام يوم وإفطار يوم هو يعني من أجل أن لا يشق على الإنسان مثل هذا الأمر فيترك الصيام جملة. من وجد من نفسه أن هذا لا يشق عليه ولا يخل بواجبات أخرى ولا يؤثر عليه بحال من الأحوال ويجد من نفسه قوة وغيرها من الشروط الكثيرة، نقول هذه المشقة المقصود بها نفس الإنسان. فإن وجد قوة من هذا ولم يعد عليه بضعف فإن هذه المشقة لا تعتبر، فإن هذه المشقة ماذا؟ غير معتبرة، فيجوز للإنسان مثلا أن يسرد الصوم، مع العلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصيام صيام داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر ماذا؟ ويفطر يوما. لكن نقول هذا لمن كان في لديه من الواجبات والوظائف والأعمال ويشتغل بالنهار ولديه عائلة ويقوم عليهم ويشتغل، صح، هذا أفضل شيء، أفضل الصيام ما قالوا بناء على الغالب. الرسول صلى الله عليه وسلم تكلم بناء على ماذا؟ على غالب أحوال الناس، لكن قد يوجد نوادر من الناس لا يبالون بهذا، يعني لا توجد عندهم كل هذه الأشياء. فهذا بمعنى أننا لما نقرأ عن الصحابة وغيرهم بأنهم كانوا يقرؤون أو بأنهم كانوا يصومون هذا الصيام الطويل الموجود، لا نقول بأنهم خالفوا السنة في هذا، لا، حاشاهم من هذا، ولكن نقول بأن قول الرسول صلى الله عليه وسلم هو محمول على الغالب، وإذا وجد غير هذه الصور أو غير هذه الأحوال فلا بأس بالإنسان أن يعني يصوم، لأن الأصل في العبادات أنها تجوز أن الإنسان يتعبد لله ويكثر من العبادة، كلما أكثر من العبادة هذا لا بأس به، لا بأس به. نعم، نأتي الآن إلى القاعدة الرابعة أيها الإخوة، وهو قول المؤلف رحمه الله: الوجوب يتعلق بالاستطاعة، فلا واجب مع العجز ولا محرم مع ماذا؟ مع الضرورة. وهذه منبثقة عن القاعدة اللي قبل قليل: المشقة تجلب التيسير. وهنا الوجوب يتعلق بالاستطاعة، فمناط الوجوب أيها الإخوة هو كونه مستطيعا، أما إذا لم يكن مستطيعا فإنه لا يتعلق به هذا الأمر. ولهذا عندما يجبر الإنسان على محرم، عندما يجبر الإنسان أو يكره على أمر محرم، فإنه لا يؤاخذ بهذا باتفاق العلماء، فإنه لا يؤاخذ على هذا الأمر باتفاق العلماء، لكن بشرط ماذا؟ قال: ولا محرم مع الضرورة، بشرط أن تكون الآن هذه الضرورة متناسبة مع موضوع الإكراه. يعني لدينا أيها الإخوة ضرورة، ولدينا أيها الإخوة حكم شرعي. الضرورة الآن يعني ليست كل ضرورة تبيح كل محظور، انتبهوا لهذا الأمر، ليست الضرورات تبيح المحظورات بشكل مطلق، لا، يجب علينا أن نقرأ ما هي الضرورة، ونجب علينا أن نقرأ ما هو المحرم، وعندئذ نقارن بينه. فإن كان سيذهب الآن مثلا بدن الإنسان في هذه الضرورة الموجودة، نقول نعم، هذه ضرورة
يعني كبيرة معتبرة. إن كان سيترتب عليها ذهاب نفس أخرى مثل الذي يكره على أن يقتل شخصا آخر، فهذه الضرورة أو هذا الإكراه غير معتبر عند الشرع باتفاق العلماء، لأنه ليس حفظ نفسك أولى من حفظ ماذا؟ غيرك أو نفس غيرك. فهنا الإكراه غير مؤثر في هذا الأمر. هنا الإكراه ماذا؟ غير مؤثر في هذا الأمر. فيجب دائما أيها الإخوة أن نضع سلما للضرورات ونضع سلما للأحكام. فإن كانت الضرورة الآن تساوي الفعل المحرم، عندئذ يرتكب الفعل المحرم. أما إن كانت الضرورة لا أقل من الفعل المحرم فعندئذ لا ترتكب الضرورة الموجودة. وش الضرورة؟ ممكن واحد يسأل منكم. الضرورة يا أخوان هي ما عاد على أحد الضرورات الخمس بالذهاب أو أجزاء منها. يعني الضرورة لما نأتي في باب المال هي ما عاد على ذهاب المال كله أو ذهاب يعني مال كثير. لما تيجي للنسل الضرورة هي ما عاد على الزوجة أو عاد على الأولاد. لما تيجي للضرورة في الدين هو ما عاد على أصل الدين بالذهاب. لما تيجي في الضرورة في النفس هو ما عاد على ذهاب النفس كلها ولا أطرافها أو أجزائها الضرورية منها. مثلا الضرب اليسير هذا لا يعد ضرورة، يعني لا يدخل في باب الضرورة من أجل مثلا أن ينطق الإنسان بكلمة الكفر على سبيل المثال. إذن هنا تلاحظون أنه لابد من موازنة بين حجم الضرورة. ذهاب مثلا جزءا من المال يسير هذا لا يعد ضرورة في مقابل أنك تقترف محرما منكرا كبيرا. مرض مثلا، هذا المرض ليس يعني شديدا وليس له مضاعفات وليس فيه خطورة، لا يقتضي هذا المرض أن ترتكب محرمة من المحرمات الموجودة. وهكذا يعني الضرورات تبيح المحظورات، هذه ترى مقيدة ليست مطلقة. هذه القاعدة يجب أن نتبصر بنوع الضرورة ونوع ماذا؟ ونوع المحرم الموجود لدينا. تفضل يا شيخ. سؤال رحمه الله تعالى. القاعدة الرابعة أن الوجوب يتعلق بالاستطاعة فلا واجب ولا عجز ولا مأمور مع ضرورة. قال الله تعالى: اتقوا الله واستقيموا إليه. الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم قال: إذا رفع أبي فأتوني استطعتم. وهذه القاعدة تضمن الأصلين: أحدهما سقوط كل واجب مع العجز، والثاني إباحة الأقوال والاضطرار إليه. قال تعالى: إن الأصل الثاني بعدما حول الميتة والدم وما عرض عليه الميت وهو في مخمصة غير متجانف بإذن غير الله غفور رحيم. وقال تعالى: وما لكم لا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وتخص ولكم ما حرم عليكم إذا إليه. هذا لا تصريح بذكر كل محرم يذكر العبد إليه، ولكن الضرورة تتقدر بقدرها، فإذا دفعت الضرورة وجب على المقتضي يكتب. واذكر في الأصل الأول كل ما عجز عن شيء في شروط الصلاة وحدودها وواجباتها التي تسقط عنه يصلي على حسب ما يقدر عليه من لوازمها. وصوم من عجز عنه عجز المستمر الكبير والمريض الذي لا يعرفه أفطر وكفر عن كل يوم يطعم مسكين. ومن عجز عنه لمرض يرجى زواله وبسبب أفطر وقضى عدة أيامه إذا زال عذره. والعاجز عن الحج ببدنه إن كان يرجو زواله صبر حتى يزول، إن كان لا يرجو زواله وخاف عنه نائبا يحج عنه. وقال تعالى: ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض بحرج، وذلك بكل عبادة تتوقف على البصر والصحة وسلامة الأعراض والحج ونحوه. ولهذا اشترطت القدرة في جميع الواجبات، ومن لم يقدر فلا يكلفه الله ما يعجز عنه. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: راوي المنكر ويغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع بقلبه وذلك أضعف الإيمان. وقال ابن في الكسوة وتوابعها على الأهل ينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وقال صلى الله عليه وسلم: في الواجبات المالية ابدأ بنفسك ثم بمن تعود. ومن هذا الأصل التواضع مرتبة إذا عجز عن الأعلى انتقل إلى ما دونه، فأداء الجمعة والجماعة داخلة في هذا الأصل كما دخلت في الذي قبله. وقال العلماء من محظورات الإقامة والضرورات تبيح للمحرم المحظورات، وعليه الدية كما هو مفصل بكل مبدل. ومن فروع أجواز الإرادة بالصف إذا لم يكن موضعا في الصف الذي أمامه، لأن الواجبات التي هي أعظم من المصافة بالاتفاق تسقط مع العكس، فالمصافة من باب أولى وأحرى. بارك الله فيك. يعني من الأمور اللي يعني
تذكر في هذه القاعدة أيها الإخوة أن القاعدة يعني تجعلك تأتي بما تستطيعه، فإن كان ما تستطيعه يمثل عبادة فإنك تأتي به في العبادات. يعني على سبيل المثال، واحد يستطيع أن يقرأ بعض الفاتحة فإنه يأتي به. واحد يستطيع الآن أن يأتي ببعض صدقة الفطر بجزء من الصاع فإنه يخرج هذا الجزء من الصاع. واحد الآن يستطيع أن يأتي أو يغسل بعض أعضاء الوضوء فإنه يغسل بعض أعضاء الوضوء. فاتقوا الله إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. ما استطعتم هذا من العموم، أي شيء نستطيعه ويكون عبادة بذاته فإنه يأتي به الآن بقدر ماذا؟ بقدر استطاعته. إلا إذا كان هذا الجزء لا يمثل ماذا؟ لا يمثل عبادة بذاته، كما قالوا مثل صيام بعض اليوم. يعني أنت تستطيع أن تصوم ساعتين لكن ما تستطيع أن تصوم 10 ساعات أو 12 ساعة كل اليوم. هنا لا يشرع أنك تصوم ماذا؟ هاتين الساعتين، لأنك تعلم من نفسك الآن أنك ما تستطيع أن تصوم اليوم كاملا في هذه الحال الموجودة لدينا. إذن هذه القاعدة فأتوا، يعني قول الرسول صلى الله عليه وسلم إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، إنه يقتضي أن الإنسان إذا كان يمثل الآن جزءا من العبادة ويحقق جزءا من الأمر فإن الإنسان يأتي به، فإن الإنسان يأتي بهذا الأمر الموجود لدينا. ولهذا يعني هذه القاعدة ينظر كل مكلف في حاله، كل مكلف ينظر في حاله وفي حال الشيء الذي لا يستطيع. فما يستطيع مثلا القيام الآن، إذا كان يستطيع الإنسان أن يقوم مثلا يقرأ الفاتحة فقط هذا جيد، أنه يقرأ الفاتحة قائم ثم يجلس بعد هذا. أما أنه يجلس مثلا من البداية وهو قادر أنه مثلا يقرأ شيئا من، لأن الفاتحة هي الواجبة، وإذا أتمها وهو قائم يكون قد حقق أصل القيام الواجب. أصل القيام الواجب هو أن تقرأ الفاتحة الآن، لأن ما زاد على الفاتحة ليس بواجب، وبالتالي القيام له يعني ليس بواجب في هذه الحال، أو نقول بأنه يعني واجب في الفرض لكنه ليس حتما تحتم ماذا؟ الفاتحة التي يقرأها الإنسان. فإذا تمكن الإنسان من القيام أثناء قراءة الفاتحة فهذا يكون متحتم عليه أو يكون متجه عليه أن يقرأ الفاتحة حال ماذا؟ حال القيام. طيب، القاعدة الخامسة يقول الشريعة مبنية على أصلين: الإخلاص والمعبود والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه القاعدة أيها الإخوة هي قاعدة عظيمة وكبيرة جدا، وهي ارتباط الباطن والظاهر على الشرع. فباطن العبد وظاهر العبد كلاهما مضبوط من حيث الشرع ولا يخرج منهما شيء. فباطن الإنسان من حيث الإخلاص، وظاهر الإنسان من حيث المتابعة للرسول عليه الصلاة والسلام، أو نقول المتابعة عموما للشرع، المتابعة عموما لأي شيء للشرع الموجود، سواء كان بالكتاب أو سواء كان بالسنة أو بغيرها من الأمور. فيجب أن يضبط الإنسان باطنه وظاهره. النية لله سبحانه وتعالى لا تتأخر، وكذلك الباطن. والنية أيها الإخوة، النية في الشرع لها 4 وظائف. الوظيفة الأولى التفريق بين الإخلاص والنفاق، وهذا هو الأصل الذي يتكلم عنه هنا الشيخ. الثاني التفريق بين العادة والعبادة، فلا يفرق بين الغسل للتبرد والغسل مثل يوم الجمعة إلا النية، أو الغسل لرفع الجنابة إلا النية. الثالث التفريق بين العبادات، فلا يفرق بين فرض وفرض، إذا كان عليك صلوات مثلا أو تجمع الآن فلا يفرق بين الظهر والعصر مثلا إلا النية. كذلك لا يفرق بين النفل والفرض إلا النية، مثل سنة الفجر الآن وصلاة الفجر لا يفرق بينها إلا النية. الرابع التفريق بين العادات، والمقصود بالعادات هنا يعني عندما تنوي بهذا الشرب الآن، تنوي التقوي بهذا الماء بهذا الشرب، فعندئذ تؤجر. عندما تنام وأن تنوي بهذا النوم الإعانة على طاعة الله عز وجل، عندما تنفق على أولادك وتبتغي الأجر بهذا، عندما تنفق على زوجك وتبتغي الأجر بهذا، تنقلب كل تصرفاتك إلى ماذا؟ إلى نية حسنة. ولهذا نقول تنقلب كل تصرفاتك ماذا؟ قربات، ولا نقول عبادات، أو نقول تنقلب إلى طاعات ولا نقول عبادات، لأن العبادة لها وضع يعني خاص في الشرع، محددة ومقننة ومؤقتة
بأشياء كثيرة جدا. لكن هذه الأمور تكون طاعات، تكون قربة إلى الله عز وجل، يعني تنال عليها أجور كثيرة. فهذا الذي يفرق بين عادة نويت بها الطاعة وبين عادة لم تنوي بها الطاعة، الذي يفرق بينها النية. إذن أصبح للنية كم من وظيفة أيها الإخوة؟ أربع وظائف. أيضا النية وهي داخلة في التفريق بين العبادات، أن النية قد تنوي بها عدة أشياء. يعني قد تنوي مثلا في هذه العبادة تنوي مثلا فيها سنة الوضوء مثلا، وتنوي فيها مثلا صلاة الضحى. يعني هذه الآن أكثر من ماذا؟ أكثر من نية نويت بها في هذا الأمر، وعندئذ يعني تكثر لك أو يكثر لك بهذه النية المختلفة والمتنوعة الموجودة لديك في العبادة. تبقى النية التي أو تعدد النية في مجال العبادة الواحدة، هذه هي التي لا تشرع. هذه هي التي ماذا؟ لا تشرع تعديد النية في العبادة الواحدة. بمعنى أنك تقصد الآن، بعض الناس عندما يأتي الآن بقراءة القرآن يقول أقصد فيه كذا وكذا وكذا، ويعد نيات كثيرة جدا. أقصد به القربة، وأقصد به الشفاء، وأقصد به الغناء، وأقصد به بعضهم يوصل إلى 20 نية. هذه النيات غير مشروعة. يكفي أنك تقصد التقرب إلى الله بقراءة القرآن، وباقي المصالح تأتيك تبعا. كل مصالح قراءة القرآن ستأتيك. إذا تصدقت ما يلزم أنك تنوي بهذه الصدقة نيات كثيرة جدا، يكفي أنك تنوي القربة إلى الله بهذه الصدقة، وكل مصالح الصدقة ستأتيك. كل مصالح الصدقة من دفع البلاء ومن مصالح الدنيا والآخرة ستأتيك. بما أنك نويت القربة إلى الله بهذه الصدقة ستأتيك مصالح. لما يعني تصوم كل مصالح الصيام ستأتيك. لما تزور مريضا كل مصالح الزيارة ستأتيك. ما يلزم أنك تجلس وتنوي بهذه الزيارة تقول صلة الرحم وأنوي بها كذا وأنوي بها كذا وأنوي. لا، أنت رحت أصلا طاعة لله بهذه الزيارة، خلاص كل المصالح تأتيك. فهذه نية لا تشرع، يعني هذه النية المتعددة بالعمل الواحد. أما إذا نويت أعمال كثيرة بعمل واحد هذه يشرع، ما في إشكال. إذا نويت أعمال كثيرة بعمل واحد، يعني عبادات مختلفة بعمل واحد، فهذا يشرع، هذا لا إشكال فيه. تفضل يا شيخ. الأسئلة خلوهم بعدين، لأن الوقت الحين ضيق. بس نقطة يسيرة، وش الأشياء التي لا تشترط لها نية؟ الأعمال المتميزة بذاتها هذه لا تشترط لها نية، لأن الأصل أنه ينويها الإنسان، مثل الأذان ومثل كذا ومثل الذكر. هذه الأصل أنها ما تحتاج. الأصل العكس، أنك إذا لم تنوي هي اللي تحتاج إلى نية. واضح؟ الأصل أنها متمحضة للطاعة هذه الأشياء، يعني بمعنى أن الإنسان لا يوقعها إلا على طاعة. مثلا الأذان، لو بغيت تتعلم واحد، هذا الذي أنت تنوي الآن أنك ما نويت به الأذان، هذا الأمر الآن الموجود. لكن الأصل أنك لما تأتي تؤذن، الأصل أن النية ثابتة بهذا. الشيء الثاني التروك، أي شيء تتركه يعني المنهيات، هذه لا تحتاج إلى نية للخروج منها، لكن تحتاج إلى نية للأجر عليها. التروك كله، ترك الزنا، ترك الربا، ترك يعني الخمر، ترك حتى النجاسات الموجودة أثناء يعني تخلصك منها، هذه الأشياء الأصل أنها لا تحتاج إلى نية، من أجل أن تقع موقعها الشرعي، قضاء الديون، غيرها من الأشياء. لكن من أجل أنك تكسب أجر لابد أنك تنوي نية بها، لابد أنك تنوي، لأنه لا ثواب إلا بنية. هذه قاعدة، لا ثواب إلا بنية. نعم، تفضل يا شيخ. قال رحمه الله تعالى: الخامسة الشريعة مبنية على أصلين: الإخلاص للمعبود والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. هذان الأصلان شرط لكل عمل ديني ظاهر كأقوال اللسان وعلى الجوارح وباطن كأعمال القلوب. قال الله تعالى: ألا لله الدين الخالص. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل أنه شرائع الإسلام الخمسة وأصول الإيمان الستة وعقائد الإيمان، وهو الإحسان الذي هو أصل أعمال القلوب. هذه الأمور لا بد أن تكون خالصة لله مرادا بها وجهه، ولا بد أن تكون مأخوذة من الكتاب والسنة. ما بعث الرسول صلى الله عليه وسلم وما أتاه الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال بجمع بين الأصلين: وما أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. أسلم وجهه أي أخلص أعماله طاهرة وواضحة لله، ومحسن بهذا الإسلام فيكون به متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال في عدة آيات: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. فالعمل جمع بالرسولين هو المقبول، وإذا فقدهما أو فقد أحدهما
على صاحبه من قوله تعالى وقدمنا الى ما عملوا من جعلناه هباء منثورا. قال تعالى ذلك من عمل المحسنين والمرائين ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيت المحسنين كمثل الجنه بربوه الايه. وقال والذين ينفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ومن يكن الشيطان قليلا مساء. قال سبحانه من افضل الاعمال فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله فهذا المخلص ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها وامراه ينكحها فهجرته الى جماعه. وسئل صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعه ويقاتل حميه ويقاتل من نظر اليه لا فقال من قاتل ان تكون كلمه الله هي العليا له في سبيل الله. ومن كان يقصد بجهاد القوي والجليل نصر الحقيقه والمخلص من قصد على ذلك الفاضل الاعمال سننبئكم بالاحسنين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. الايه. قال فإنك يستجيب لك فاعلم أن ما يتبعون أهواءكم ومن أضل ممن أراه إليه هدى من الله. فالأعمال الصالحة كلها إذا وقعت من الكبائر فإذا طلقت عقيدة بالإخلاص الذي لا يكون عمل صالح إلا به. والأعمال التي يفعلها العبد لله لكن عمله فهي باطل في فقدها الجامع. وكذلك الاعتقادات المخالفة لما في كتاب الله وسنة رسوله كاعتقادات أهل البدع المخالفة مما عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه. وكلها تكون بقول صلى الله عليه وسلم من الأعمال بالنيات وإنما لكل ما روى متفق عليه. وقول صلى الله عليه وسلم من الاعمال ليس عليه امرنا فالرد متفق عليه. فالاول ميزان للاعمال باطلا والثاني ميزان الاعمال الاخر واخلاص لله كل شيء والذي ورد فيه نصوص الكتاب والسنه الامر به وقضيه الخطوات وبطلان العمل الذي فقده. ومن يجد نفس العمل هذا وان كان له من كل عمل لكنه حاصل من كل عمل معه ووجهه وعقله لانها القصد وكل عامل يقصد العمل الذي يباشره ويعمله. وكما ان هذا الاصل تدخل فيه عبادات وكذلك المعاملات كل معامله بين مجرد وشركه او غيرها من المعاملات المفروض عليها من الأملام لكنها منفعة شرعا بأنها باطلة محرمة ولا عبرة بتوقيهم لأن الرضا لم يشرعوا بعد رضا الله ورسوله. وكذلك التبرعات التي نهى الله ورسوله عنها في تخصيص الأولاد على القتل والتفضيل من القضايا والوصايا وكذلك من المواريث لا وصية لذلك. وكذلك من شروط الواقفين على أن تكون غير مخالفة للشرع فإن خالفة الشرع ألغيت. إنسان الشروط المطلقة قول صلى الله عليه وسلم المسلمون على شروطهم إلى شرط حرم حلالا وحل حراما رواه أهل السنن عن عوف بن مالك. وكذلك الدفاع شروطه واركانه والمحلل منه والذي لا يحل والمحلل منه والذي لا يحل والطلاق والرجعه وجميع متعلقات الاحكام المتعلقه به لا بد ان تقع على وجه المشروع فاذا انتفع منه. وكذلك الايمان لا يحل العبد الا بالله واسم الجنه او اسم من اسمائه ومن نذر ان يطيع الله فليطيعه ومن نذر ان يعصي الله فلا يعصيه. وكذلك الحد اليمين لكل الله غير خير منها لا يستدعي وغيره وان يكفر عن يمينه والقضاء للناس وتوابعهما جميعها مرتبطه بالشرع. قال تعالى بل ربك لا يؤمنون حتى يكون فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله ورسوله ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر ذلك خير واحسن تاويلا. فليكن من اولين الى اخره لا يكون عن هذا الفصل المفيد فان الاحكام محفوظه من الاصول الاربعه الكتاب والسنه وهما الاصل والاجماع السلم اليهما والقياس والسنه وكلهما. بارك الله فيكم. لدينا قاعدة أيها الأخوة، قاعدة عظيمة وكبيرة. الأصل في المعاملات الحل، والأصل في العبادات ماذا؟ الحظر. العادات تسمى عادات وتسمى المعاملات. الأصل أنها مباحة، بمعنى أن نمضي على هذا الأصل في كل تعاملات الناس وفي كل عاداتهم. العادات أوسع من موضوع المعاملات، يعني المعاملات ما هي إلا جزء من ماذا؟ من العادات. فالمعاملات هي ما يتعامل به الناس من البيع والشراء في حياتهم كلها. هذا الأصل فيه الحل وهذا سعة. والأصل في العبادات المنع وهذا أيضا سعة. يعني هل تعلمون أن الأصل في المنع العبادات أنها سعة على المكلف؟ وش وجه السعة؟ أنه لا تكلف نفسك إلا بما كلفك الله عز وجل به. ولهذا تجد الآن من يخترعون العبادات يتعبون، تكثر العبادات عليهم وتكثر الرسوم والطقوس التي يتناولونها في أشياء كثيرة جدا، وهذه كلها أشياء مخترعة يعني ليس لها أصل. أتعبوا أنفسهم يعني وشقوا على أنفسهم مشقة بالغة، ويعني بالغوا بأشياء الله عز وجل يعني لم يكتبها عليهم، كما قال الله عز وجل ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليه. يعني الأصل السعة، الله موسع عليهم. والرهبان يعني آتوا إلى هذه الأشياء وابتدعوها وجعلوها يعني عبئا عليهم وحملا عليهم في أشياء وعصرا
لم ينزل الله عز وجل عليهم به. يبقى السؤال الآن: ما هي العبادات اللي الأصل فيها الحظر أيها الإخوة؟ نقول هي العبادات المقصودة. أما وسائل العبادات فالأصل فيها أيضا الحل، بمعنى أنه لا يشترط الآن مثلا نفس المسجد اللي بناه الرسول صلى الله عليه وسلم نبني المساجد مثله. ليش؟ لأن المساجد وش فيها؟ وسيلة، صح ولا لا؟ فالوسائل يعني لا تأخذ التوقيف، ليس الأصل فيها التوقيف. فإن كانت الوسيلة يعني لم ينص عليها الشارع فالأصل أيضا في الوسائل الحل. يعني مثلا طريقة كتابة المصحف الذي كتب بها الصحابة أو الذي كتبوا كتاب الوحي على وقت الرسول صلى الله عليه وسلم، لا نلتزم بنفس الطريقة التي كتب فيها المصحف، صح ولا لا؟ ولذلك يعني يتغير من زمن إلى زمن. كتبت المصاحف الكبيرة والمتوسطة والمصاحف يعني التي تكون يعني بحجم أصغر وهكذا. بناء الكعبة من الوسائل ليس من المقاصد، يعني نفس البناء بذاته هذا ليس مقصودا بذاته، وإنما المقصود هو إقامة في هذا المكان يعني شيئا علامة من أجل بهذا حد الكعبة، هذا توقيفي. لكن بناء الكعبة مادة البناء هذه ليست توقيفية، هذه ليست توقيفية لا موجودة. فليس الأصل فيها ماذا؟ المنع. ليس الأصل فيها ماذا؟ المنع. وكذلك المسجد الحرام إن المحيط بالكعبة ليس فيها الأصل ماذا؟ المنع. كذلك الجمار ليس الأصل فيها يعني نفس الجمار بذاتها الموجودة الأصل فيها أن تبقى على هيئتها وصورتها، ولهذا غير الموجود، غير مثلا ما يرمى فيها. فهذه كلها وسائل. فالوسائل عموما كلها ليس الأصل فيها ماذا؟ الحظر، وإنما الأصل فيها السعة. وإلا لو قلنا الأصل فيها الحظر لبقيت هذه الأمور كما وجدت على وقت النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليوم، ما غيرت ولا بدلت ولا أحد يعني تعرض إليها بتغيير ولا تبديل. فالمقصود من أن العبادات الأصل فيها الحظر هي العبادات التوقيفية المقصودة بذاتها، نحو الطواف، الصلاة، السعي، الرمي، المبيت، الوقوف بعرفة، الصيام يعني بكونه من الفجر إلى غروب الشمس. هذه هي المقاصد التي لا يجوز إحداث شيء عليها. الصلاة يعني لا يجوز إحداث شيء عليها من الموجود لدينا. ولهذا الإحداث أيها الإخوة يكون أحيانا بالزيادة وأحيانا يكون بالنقصان، وكل هذه الأشياء يعني لا تجوز. إحداث الزيادة وإحداث النقصان هذا كله لا يجوز، وهذا كله مردود، لقوله صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو ماذا؟ فهو رد. إذن هذا الأصل بالنسبة للعبادات، فهو الأصل فيها الحظر. طيب لو وقفنا الآن باقي 3 دقائق وحنا بآخر 3 دقائق يعني يوم الجمعة بيدعي قليلا، ونكمل إن شاء الله بعد صلاة المغرب. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.